السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم بنتكلم على أول خطوة في علم البيانات، وكيف نصبح علماء بيانات احترافيين في الأيام القادمة. طبعا علم البيانات بيعتبر من أهم العلوم الحالية وأهم فرص عمل ممكن حد يحصلها في الفترة الحالية. هل هي صعبة؟ علم البيانات وتعلم علم البيانات صعب. الصورة الآن البعض قد يشوف مثلا الصورة حالة وعلى طول يحكم حكم مباشر. هذا كلام صعب، هذا كلام كبير، هذا كلام أساسا مش بتوعنا إحنا، يعني كمبتدئين. إحنا ممكن نخدعك بشيء بسيط. ممكن نقول رتب وقتك، اعمل خطة زمنية، اعمل خطة زمنية واشتغل اشتغل، وبعدين كمل واعمل خطة زمنية واشتغل. طبعا الخطة الزمنية، طبعا أنا من الناس المعارضين لموضوع الخطة الزمنية من دون الاهتمام إلى ما يسمى البيانات. إحنا في الذكاء الاصطناعي الخطة الزمنية ممكن تكون مفيدة، ولكن بهدف يخص البيانات. يعني إيش بيكون في ثمرة للوقت الزمني هذا؟ إحنا بنعمل آلية تقليل الوقت، يعني كذكاء اصطناعي في الغالب سرعة الإنجاز في سرعة الأشياء، التعامل في التحليلات، بنميل إلى أنه الأفضل والأقوى بيكون الأقل وقت، الأقل تكلفة. بنهتم في هذا الجانب. مسألة تنظيم الوقت من دون إدراك ودراسة علم بيانات على إدارة الوقت من أسوأ الأفكار الذي ممكن حد يتخذها في إدارة الوقت. الأغلب قد جرب أسلوب إدارة الوقت ودائما بيخرج بنتائج فاشلة. كيف يعني؟ ممكن يدرب نفسه يقول أنا بتعلم في كل يوم كذا كذا إنجليزي، مثلا ساعتين إنجليزي يوميا، ويصر على نفسه، وعندما البيانات تكون في دماغه مش متركبة صح، على طول بيتوقف فجأة ويوقف عن التعلم. فلذلك احنا بنتكلم ان علم البيانات بيكون اساسا بنبدأ نطبقه احنا، ونطبق الماشين ليرنينج والتعلم الآلة، نطبقها إحنا قبل الآلة من أجل نفهم. الموضوع جدا بسيط، والصورة حتى هذه الحالية مش الأدوات اللي إحنا بنستخدمها الآن. هذه فقط قد تكون أحد الأدوات أو أحد أطر عمل مثل ما ذكرنا بالسابق. هذا السلسلة، القائمة الذي أمامك الآن مش إطار عمل يعني الكل لازم يتعامل. أحد أطر عمل الناس يتعاملوا معها. حلو. إحنا طريقتنا وأسلوبنا في إعطاء المعلومة بيكون غير عن كل الأشياء الموجودة. طيب من إحنا؟ يعني علشان نكون يعني أكثر واقعية، من أنت؟ إيش إنجازاتك السابقة حتى أنك تتكلم في المواضيع هذه؟ طبعا فيما يخص مثلا الويب سكرابينج، في معانا أداة خاصة فينا إحنا مبتكرينها في محرك بحث بدون إنترنت. مثلا محرك بحث يعمل بدون إنترنت لكل المواقع التي تحتاجها، ممكن تطلع عليها. أيضا في معانا ما يخص الديبلوي، في معانا API 30 كنظام أوتوماتيكي البناء بالكامل يقوم بمعالجة البيانات بالكامل. طبعا وما يخص الداتا فيجواليزيشن، ممكن احنا نتعامل مع اسلوب خرائط ذهنيه، بنتعامل مع البيانات بصوره سهله. واحنا اقترحنا انه يكون في خرائط ذهنيه، لان احنا لازم ندمج الاستراتيجية الذي احنا بنستعرضها للبيانات بشكل توافق مع الدماغ، وايضا في امكانية نستخرجها كبيانات في الآلة او ما يسمى الحاسوب. بيكون في إمكانية إن إحنا ندمج ونعمل أطر عمل بسيطة أو خفيفة في التعامل ما بين العقل البشري وأيضا ما بين البيانات، ونعمل توافق. بيكون هذا التوافق بيحط رابطة قوية لتطور المعلومات في العقل البشري وتخزينها في الآلة. الكلام هذا مش موجود بالسابق، وتقريبا قد يكون في تجديد في أشياء كثيرة جدا، حتى وإن تشابهنا في أشياء كثيرة مع الأشياء الموجودة في العالم اليوم. لكن إحنا حريصين على أن إحنا يعني عندنا الإمكانيات، عندنا الأنظمة، عندنا القدرات، عندنا التعامل الهائل مع البيانات المختلفة. معنا أنظمة ضخمة تعاملنا معها في ثورة المعلومات في البيج داتا، وتعاملنا مع أشياء ومعالجة البيانات وأخطاء البيانات بأشياء جدا عظيمة وبشكل أوتوماتيكي. طيب الآن هنبدأ معكم بخطوات بسيطة. الخطوات البسيطة هذه لا هي هذا الكم الهائل من المعلومات، ولا هي الخدعة تنظيم الوقت،
وأسلوب غير مُدرك إنك تتعامل مع مخرجات. إحنا بنتعامل بالحاسوب. تكلمنا طبعًا بصفة إن إحنا عم نتكلم الآن في علم البيانات، نعمل لفتة بسيطة على السلسلة السابقة الذي تعلمناها في الخرائط الذهنية، ونعمل استكشاف إيش ممكن نتعلم درس قادم جديد. نعمل ذكاء اصطناعي، نشغّل عقلنا إنه إيش الدرس الجديد إيش ممكن يكون. إحنا نحتاج درس جديد، أيش هو؟ نحاول نستكشفه، نجرب نشوف ونتعلم تعلم الآلة بشكل عملي. طبعًا أغلب الدروس في اليوتيوب تلاقيها إنها بتكون محددة لاسم معين لأجل استهداف معين، وأيضًا تكرار لكل الدروس السابقة أو نسخ ولصق وكتابة إحنا الآن بنتعلم عملي مع بعض من استراتيجية أنت بتحكم مدخلاتها، أنت الذي بتعالج، أنت الذي بتخرج مخرجات، وإحنا حنعلمك صح. ليش؟ أنت حتى الدروس اللي موجودة في اليوتيوب إذا لم تدخل أي قناة وكان في معك مدخلات معينة أو استفدت مدخلات معينة ومعالجة معينة ومخرجات معينة وما تمكنت إنك ترتبها، فأنت المفروض إنك مش تتعلم في هذه القناة، لأنك ما تمكنت إنك تعمل عملية مدخلات، عملية معالجة، عملية مخرجات. لازم تدخل في أي قناة، في أي كتاب، في أي شيء، في أي حاجة أنت تتعلمها، لازم في مدخلات، معالجة، مخرجات، مثل ما ذكرنا في الدرس الثامن في سلسلتنا. طبعًا الآن بندخل في مثل ما ذكرنا بنرجع شوية إلى السلسلة الخاصة فينا إحنا، هذه هي كانت في قناة اليوتيوب. لو تبحث مثلًا في قناة اليوتيوب تبحث ملوك البرمجة مثلًا، تبحث مثلًا ملوك البرمجة، تدخل على القناة، تدخل على قوائم التشغيل، في معانا تعلم الخرائط الذهنية وعلم البيانات وتعلم تحليل النظم وتعلم البرمجة والEBI. طبعًا هذه السلسلة إحنا أخذناها وتعلمناها مع بعض. كان في معانا الدرس الأول، طبعًا اليوم بيكون الدرس نظري، الدرس القادم بيكون عملي ورسم خريطة ذهنية لكل ما تم دراسته وتحديد الinput والprocessing والoutput. بنتكلم الآن ومن أجل يكون هذا الدرس النظري، والدرس القادم بيكون الدرس العملي وبنطبق بالخريطة الذهنية المفاهيم الذي بنتكلم عنها اليوم. الدرس الأول تكلمنا فيه عن الخريطة الذهنية، وتكلمنا على إنها بنبدأ في الخريطة الذهنية وسمير كان بيتعلم خرائط ذهنية بعد والده بهدف إنه يعلم الحاسوب يتعلم اللغة العربية إلى جانب اللغة الإنجليزية. وذكرنا إنه وفي الجانب العملي الخاص في الفيديو الأول إنه رسمنا خريطة ذهنية تشبه الإنسان من أجل نستعد ونتعامل مع الخريطة الذهنية ونتقبلها بصورة بسيطة تشبهنا إحنا. الكل يقدر يطلع على الدرس ويشوف الموضوع. تكلمنا في الدرس الثاني على أن يعني لو طبعًا نذكر موضوع المدخلات والمخرجات بنذكرها في الدرس الثامن من أجل ما نخبط الأمور معاكم. في معانا في الدرس الثاني كان في معانا نصيحة ذهبية من المشروح في الدرس، وكان فيها كن محايد مع المعلومات. يعني كانت النصيحة كن محايد مع المعلومات، يعني ما تتعصبش على أي جانب من المعلومات، سواء كان السبب جانب صحي أو أي جانب من الجوانب الذي ممكن تأثر فيك أنت، تأثر فيك في إدخال المدخلات في الأنظمة بشكل غلط، تعمل الأنظمة معالجة غلط، تخرج مخرجات خاطئة. فلازم تكون أنت محايد في المعلومات، وبالأخص عند إدخال المعلومات في الأنظمة، لازم تكون أنت محايد ومركز وهادئ في أي موضوع أنت تدخل فيه. في معانا الدرس الثالث تكلمنا فيه على العادات. طبعًا العادات إذا ابتنيت أنت بعادات إيجابية، الأيام القادمة بتدخل في الأنظمة مدخلات إيجابية بتعمل عملية معالجة وتتعلم وبتخرج مخرجات جدًا عظيمة. طبعًا إحنا بنتكلم على على الإنسان لأنه هو أكبر حد ممكن يدخل في الأنظمة وتعمل ويعمل عملية معالجة، وأيضًا يقيم المخرجات ونستفيد من جميع الجهات، يعني الinput والprocessing والoutput بيكون الإنسان موجود بقوة في هذا الجوانب، ولازم نحافظ عليه سواء كانت بإمكانية تخزين البيانات بخرائط ذهنية، سواء كانت بإنه يكون محايد، سواء كانت إنه يعمل عادات إيجابية ويحرص على تثبيتها بالنسبة له
من أجل يستفيد من هذه الأمور بشكل دائم. تكلمنا في الدرس الرابع أيضًا على المراجعة، وعملنا كيف نوصل للسيرفر الخرائط السابقة. وفي الدرس الخامس تكلمنا على موضوع الخيال، وأن الخيال بيعمل نقلة نوعية ما بين إنك إذا تحتاج مساعدة بشكل أقوى إلى إنك إنك تكون مدخلاتك شيء جديد مبتكر، تستخدم أسلوب الخيال. وتعلمنا فيه أيضًا كيف بيكون معانا الخيال ونستفيد منه. في الدرس السادس كان في معانا إنك يُحبذ إنك تعلّم الأبناء استخدام القلم الإلكتروني، لأنه من الممكن أحسن من الكتابة بالكيبورد، لأنه من الممكن تحويل الكتابة الإلكترونية إلى نصوص مطبوعة كأنها طباعة حاسوب بشكل جدًا قوي وسهل. وتكلمنا عن التطبيق المستخدم في الدرس. اتكلمنا في الدرس السابع على طرق المذاكرة، وأيضًا هي الأساس كان فيها استراتيجية تخزين المعلومات في عقولنا بشكل يشبه استراتيجية الحاسوب. طبعًا الموضوع هذا من أهم المواضيع الذي أنا أستخدمها حاليًا. طبعًا الموضوع يعني قد يكون أنا طبقت السابق وخليتها عادة، وتعودت على الاستراتيجية وأصبحت بالنسبة لي عادة. فأنا أنصح الجميع بالدرس السابع بيكون بداية جد حقيقية مش هزلية، أنا أتعامل فيها بشكل دائمًا، يعني استراتيجية في تخزين البيانات تشبه استراتيجية الحاسوب وعملية القياس النظري في للبُعد المعلومة وتخزينها واستعداد لها في الدماغ بشكل يشبه الحاسوب. في الدرس الثامن وكان من أقوى الدروس إن إحنا بدأنا ندخل موضوع الinput والprocessing والoutput. معانا مدخلات، معانا معالجة، معانا مخرجات. هذا يمكن المحور الأساسي في تعلم كل الأشياء بشكل صحيح ودقيق. input processing output نتكلم عليه في نهاية في نهاية اليوم، في نهاية الدرس، لأنه بيكون الخلاصة ما يخص درس اليوم، ونعمل فيه بالنوتس كتابة تخص الشرح هذا. وتكلمنا في الدرس التاسع على عصف ذهني، وعملنا يعني عملنا مراجعة لكل الأشياء الذي والتطبيقات كيف بيكون المدخلات الخاصة فيها والإعدادات والقوائم، وعملنا عملية تأمل جدًا جميلة، بحيث إن إحنا نشبه الخرائط الذهنية بأنها مدخلات للأنظمة بشكل قوائم. كانت حلقة ممتازة وأيضًا شيقة لمن يحب إنه يطلع عليه. في الدرس العاشر كان معانا أيضًا استراتيجية تعامل مع البيانات في الويندوز، بحيث إنه أو أي نظام سواء كان الحاسوب، وكيف إن إحنا بنتعامل مع المجلدات بشكل دقيق، لإن إحنا بنعمل تصور وإطار عمل لنا في تخزين البيانات، لإنه بيكون هذا المدخل. إذا إحنا المدخل للتعامل مع البيانات كان مرتب ونظيف وأيضًا قابل للتحليل، لأنه إذا كان مرتب ونظيف بيكون قابل للتحليل للتعامل مع إطار معين ووضع نماذج للتحليل عليها. في كل مرة ممكن نعمل استراتيجية مختلفة لأجل نعمل آلية تحليل واضحة ومفهومة. وكان في حكمة جميلة في الدرس العاشر، إن إحنا إذا أخذنا مجلدات منسوخة من أحد الأصدقاء لتعليم شيء معين، إذا كانت ملخبطة ومش مرتبة يحبذ إن إحنا نعمل مجلدات مرتبة ونرتب الملفات الملخبطة فيها. ليش؟ لأن إحنا ربما بدون إدراك تكون المدخل الأول الذي تعاملنا به نعتبره مدخل أساسي للمعالجة الذي إحنا نقوم بها مع البيانات، وندخل في مخرجات خاطئة ربما أو غير مرتبة، بسبب أن المدخلات كانت معنا أساسًا غير مرتبة، وما نتمكنش من وضع إطار عمل ممتاز لنا في أدمغتنا لأجل نحللها بشكل تحليل ممتاز. طيب لو نظرنا إيش نحتاج إحنا بعد الدروس هذه، يعني ك ك ك كمقدمات إن إحنا نتعلم إدارة بيانات، ونتعلم ما يخص إن إحنا نكون أقوياء في علم البيانات وعلماء البيانات، وأيضًا نكون في البرمجة وندخل في البرمجة بشكل قوي جدًا من دون أي منافس يمكن أحد يسبقنا إذا تدربنا على أشياء معينة. في الدرس الثامن تكلمنا على input processing وoutput، وتكلمنا
كان في الموضوع بشكل بسيط إن إحنا بنشبّه الحواس ال5 مثلًا كمدخلات، والعقل بيقوم بعملية المعالجة، والمخرجات بتكون معانا بإن إحنا نقدر نتخذ قرار أو نحرك يد، رجل. كانت مقدمة بسيطة، ما دخلناش الآن في العمق التعامل مع البيانات بشكل إلكتروني. الآن بنتكلم على الinput والprocessing والoutput بشكل إلكتروني، وهي سبب فشل كل الأشياء الذي بنقوم بها أو نجاح الأشياء دي بنقوم بها، حتى الصلاة. البعض يعني خلّونا بس نرجع لل البعض بيعتبر الصلاة مش شيء إيجابي أو شيء. ليش؟ لأن الinput الخاص فيه، لأن هو بيتعامل مع input، الinput الخاص فيه والprocessing والoutput ما أخرّجش نتيجة. بدأ يتوضّأ للصلاة، عمل input، يعني مجرد مثلًا إنه عمل input، توضّأ للصلاة، عمل processing، قام بعملية الصلاة، الoutput مخرجات مش حَس بمخرجات إيجابية أو حَس بأشياء ممكن غيّرته. في الطبيعي والموروث الذي بيتخزن في الدماغ أن الصلاة غير مفيدة، مخرجاتها غير مفيدة. فالأفضل إذا أنت تقوم بأي عمل، كان صلاة، كان إنك تقوم بعملية تحليل نظام، كان إنك تبدأ تدرس كتاب معين، كان إنك تبدأ تشاهد قناة يوتيوب، ركز دائما. حاجة اسمها معانا input، حاجة اسمها معانا processing، حاجة اسمها معانا output اللي هي المخرجات. طيب، ندخل بمثال بأحد الأمثلة من أجل نكون أقوياء بالموضوع بشكل عملي. إحنا الآن بنهمنا إن إحنا نكون عمليين في الموضوع بشكل إلكتروني. طيب، الخرائط الذهنية إحنا بنتعامل معها مثل ما ذكرنا كإطار عمل للتعامل مع التخزين في الذاكرة الآن، في الذاكرة البشرية. طبعًا هل هي بنتعامل معها في هذه البيانات كمخرجات في الحاسوب؟ أي نعم، ولكن إحنا الآن بناخذ مخرجات الحاسوب الذي قام بإخراج لنا خرائط ذهنية، بنشاهدها، بنعمل لها مدخل عبر حاسة العين، لأن هي بيعتبر الخرائط من الأشياء البصرية، أو نتعلم بها بشكل بصري. الآن إحنا بناخذ مخرجات نظام آخر، نركز طبعًا من أجل إن إحنا نعرف إن عملية input processing output تكون عمليات متداخلة، وتدخل من نظام تخرج من نظام، تدخل من نظام تخرج من نظام آخر، من أجل إن إحنا إذا ربما نفشل في نظام أول، تخرج معانا المخرجات الأخيرة خاطئة. يعني أنت أخطأت في نظام في البداية، فأكيد المخرجات النهائية بتكون خاطئة. إحنا مجرد إن الحاسوب قام بعملية إخراج output للشاشة خرائط ذهنية، أو الجوال قام بإخراج خرائط ذهنية إحنا شاهدناها، قمنا بعملية input من جديد عن طريق عملية إدخال. قمنا بعملية المعالجة في الدماغ، إن إحنا بنقوم بعملية معالجة لما تم رؤيته بمدخل العين. بعدين قمنا بعملية الoutput والمخرج، إن إحنا خزّنا المعلومات، وأيضًا عملنا عملية ما يسمى في الخلايا العصبية، في ترابط الخلايا العصبية. أنت لما تدخل أي معلومة، تدخل والمعلومة هذه بتتابع أين الخلايا العصبية دي ممكن ترتبط فيها. طبعًا بالخلايا الذهنية بتكثر هذا المواضيع وتكبر، إنك تكون ترابط خلايا عصبية بشكل مستمر وبشكل متكرر، بحيث إنك تعملها بشكل مجموعات، وأيضًا بتكون مستوى نسيانها صعب جدًا، والعلاقات الخاصة بالخلايا بتكون جدًا قوية، ومخرجاتها بتكون جدًا عظيمة. بعد هذا الترابط العظيم الذي بيحصل في الخلايا، بتكون مخرجاتها مش عادية، بتكون مخرجاتها جدًا عظيمة. معناته إن الinput والprocessing والoutput من أهم ما يمكن إن إحنا ندركه إدراك كبير لكل ما نحتاجها اليوم، سواء كان كاستخدامنا العادي أو استخدامنا الإلكتروني. طبعًا الأغلب بيتعلم برمجة مثلًا ويعاني بصعوبات كثيرة. السبب input processing out. كيف؟ ألاحظ في دروس معينة بتشرح دروس معينة، في معانا input وprocessing، وما بيكملش الoutput. مش أنت بتدخل للدرس مش عارف إيش مخرجات، تتعلم وتوقف. ليش؟ السبب إن الinput والprocessing والoutput الذي تعلمته من الدروس مش مترابط. أنت أخذت مدخلات processing، مش عارف إيش خرج من معلومات، حتى إنك بتوقف وتسمي نفسك فاشل، والحقيقة مش أنت الفاشل، قد يكون جزء فشل كبير بيكون
من الدروس هذه بتقدم لك بطريقة الذي أنت صعب إنك تعملها كinput متكامل، وتعمل لها processing جامد، وأيضًا تعمل مخرجات، بيصعب عليك. طبعًا قد لا نتهم أي طرف، قد يصعب عليك أنت في مستوى معين إنك تسمع كلام كبير، تعمل مدخلات كبيرة، صعب إنك تعالجها، بتخرج مخرجات لا شيء. فنتكلم بهذا الموضوع بنتكلم فيه طول السلسلة، في معانا input processing وoutput. أي التصور العقلي أو تصور الآلة أو تصور كل شيء، أو نعمل machine learning إن إحنا نتعلم ذكاء اصطناعي، لازم بنركز في هذا الموضوع، لازم نتعامل بشكل تصور إنه في معانا input processing output ومخرج، ودائما وبنعمل في مقارنات في المخرجات وأشياء بنتعلمها الأيام القادمة، وأيضًا بنعمل في الدرس القادم تطبيق عملي بإن إحنا نقوم عملية تحليل الinput والprocessing لكل الدروس السابقة التي أخذناها، بحيث نأخذ فائدة كبيرة جدًا. إن شاء الله نلتقي في الدرس القادم، وإلى اللقاء.